أنت ما سألتني. نعم. أنا أقول عن نفسي. نعم. يقولون عني أنا عق والدين، ويقولون عني أنا يقال أنك عاق للوالدين ويقال عني مجنون، ذو مرض نفسي. أي أولا هالصفتين ما ينجمعن بإنسان واحد. نعم. عق والدين رفض، هذا عق والدين، شلون مجنون؟ إذا صار مجنون راحت من صفة العق والدين، لا ولا على المجنون حرج. مو تمام؟ نعم أحسنت. زين احنا نفرض أنا مجنون. نعم. فولا علي حرج إذا أريد أقول فلان بنته الشكل هو الشكل كان موبوء. نعم. جناب السيد اللي أخذت أمامته بالأمانة هسه يقول لي جيب أسمائهم. إذا واحد هو مثلا مو بعيدة، واحد إذا أهمل أولاده يلاط بهم أو يصير بهم شيء بدون ذكر الأسماء، هذا اللي يلاط به بعدين يصير لي مرجع أو متمرجع، فهمت، يصدر رسالة. نعم. يصدر أحكام وفتاوى، يشتغل مع صدام، يشتغل مع الشاه، يشتغل مع الإنجليز. نعم. زين أني من أجيب أسمائهم.